حلقة مالها؟ حلقة مالحة اليوم، مالحة. فكرتك بتحكي مالها حل. السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في برنامج تحدي المعلومات، اقوى برنامج معلومات في العالم منذ خلق الله سيدنا آدم عليه السلام قبل 33,000 عام. لا خلاص محمد لو سمحت. لا ايش في؟ ما في اي مرجع، احنا تحدي معلومات ومعلوماتنا حقيقيه وواقعيه، ما في اي مرجع يقول لك ولا في دليل ان سيدنا ادم خلق قبل 33,000 عام. رب الكعبة انك بتحكي صح، بحثت في كل المراجع لم اجد مصدر واحد، بس ما في ما يؤكد وما في ما ينفي هاي المعلومه، فهمت علي كيف يعني؟ بس انا خلاص استخدمتها وصارت لازمه عندي والجمهور بحبها يا عبد الله. وفر المعلومه هذه حق حلقه الشريعه يمكن في الموسم الرابع. حلقة الشريعة يمكن، بس اليوم حلقتنا عن شنو يا محمد؟ ايش دخل البحر الشكل؟ عالم البحار والمحيطات، واليوم لابس لكم ازرق والله عزكم الجوتي ازرق والمخده هي زرقاء، نبي نختم عالم البحار. المصيبه انه عبد الله بيعرفش يسبح يا جماعه، وانا افضل سباح في العالم. ورب الكعبه اني اعرف اسبح، حرام عليك. شو يا عبد الله؟ قسما بالله انت بتطفو؟ ليش حسيت اني خشبه؟ اصبر لا اصبر، جد انا اعرف اسبح، لكن انا فنان في البركه. ليش؟ لاني انا ما احب البحر. تعرف ليش انا ما بحب البحر؟ انت بعد؟ ما بحب البحر مع اني سباح في البحر، بس ليش ما بحب البحر؟ لاني بدبق هون بصير في ملح. دبق. انا بصراحه لا، سبب اخر دائما يخونني بصراحه، يعني من النوع اللي ما اعرف شو اللي تحتي، فهمت؟ ما في امان، شو اللي تحتي. انا امشي في البحر مثلا، يعني عادي الحشيش في البحر مثلا يضرب ريلي ما ادري، على بالي قرش، النوع اللي اخاف. بس مشكله المسابح يا عبد الله انه فيها كلور، فيها مواد بعد بتدبق؟ لا ما بتدبق، بس تطلع ريحتك كلور. زي اسبح والبحر كمان اسبح. عبد الله حط في اعتبارك جايب لك 5 معلومات يا عفو الله الرحيم، طبعا لا يعلم عنها شيء عبد الله. صحيح كالعاده انا ما اعرف معلوماته، وانا بعد جايب له 5 معلومات، وان شاء الله اني ما اخسر اليوم في حجره ورقه مقص، لان مثل ما انتم عارفين حجره ورقه مقص اللي يخسر هو اللي يكذب. المطلوب منكم يا جماعه انكم تصيدوا هذه الكذبه يا جماعه، وراح تربحوا معنا $1000 عدا ونقدا. رجاء تحط الكذبه عندي في الكومنت التابع لبوست الحلقه هذه عندي في كيو على الانستغرام، ليس في الخاص، ليس على الايميل. يا شباب احنا في الحلقه اللي بعد رمضان. مش بس شباب وبنات، مالك انت؟ لا يا عبد الله ما تكون هيك بصراحه، احنا موضوعنا عام للجميع. لا تنسى اللايك والشير والسبسكرايب، وطرش الفيديو هذه حق جروباتك في الواتساب تكفى، لاني متاكد ان امك بالذات راح تحب فيديو اليوم. ليش اشمعنى الام؟ جوهم بحار ما ادري. ما له دخل امهات، بس اذا بدك الامهات بيحبوك انت. انا لاحظت الامهات اللي بيتابعونا بيحبوك، مش عارف ليش. بالعكس دائما الامهات يشوفونك انت الولد المثالي المخضرم اللي حفظ القران، فاهم؟ عن جد؟ بالنسبه للمعلومه الكذب في الحلقه السابقه، اتوقع انكم صدتوها على طول، كانت عن مالت سبايدر مان. طبعا يا بها الشاطر على طول، كلكم شطار جبتوها، لكن في النهايه الموضوع قرعه. الف مبروك للي فاز معنا. فعلوا لنا يا جماعه هاشتاج تحدي المعلومات في تويتر، واحنا راح ناخذ اجمل المشاركات ونعرضها كالعاده في نهايه حلقه اليوم. لا بس بصراحه المتابعين بدعوا في المشاركات الموسم هذه، هاشتاج تحدي المعلومات وخذ ضحك، حتى عزمه خلوه في حاله. كم لايك يا محمد حلقه البحار راح توصل اليوم؟ شوف يا عبد الله، معلوماتي جباره، اذا على معلوماتي لوحدي انا بدي 150,000 لايك، اذا معلوماتك جباره مثلها اطلب 150. انا بدي 160. 310,000 لايك يا جماعه هو المطلوب منكم. ودائما اقولها بكل ثقه، الحلقه اذا ما عجبتك عطني ديسلايك. ما في ديسلايك، بس على الاقل اكتب لنا كومنت ما عجبتك، بس مستحيل بقص ايدي لو ما عجبتك، بقص ايدي لو الحلقه ما عجبتك. طبعا تدرون ان كل حلقه لها عنوان، اليوم حلقتنا عن البحار والمحيطات، بس ضروري نوضح شيء مهم، حلقتنا اليوم في الطبيعه، يعني ما راح نتكلم عن سفن او غواصات، لانه هاي يا جماعه حتكون حلقه خاصه عن مركبات غزت البحر زي السيارات. تتذكروا يا جماعه في الموسم الاول يعني بغينا حلقه سيارات، بغينا حلقه سيارات، طغينا هي اعلى حلقه مشاهده في تحدي المعلومات. هنا حلقه مشاهده، حلقه سيارات بس الاولى الى الان. تعرف افضل حلقه السيارات بعتبرها اقوى حلقه في تاريخ اليوتيوب مرجعيه عن عالم السيارات. يعني كسرنا توب جير، مش اسمه ذا؟ انت بتقول بيجي بحكي لك عن سيارتين 3 في نفس الحلقه، احنا ختمنا علم السيارات. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، جاهز يا عبد الله؟ حجره ورقه مقص. جاهز انك تكذب اليوم؟ باذن الله انت راح تكذب، باذن واحد احد فرد صمد. يلا جاهز؟ حجره ورقه مقص. كالعاده يا محمد احنا معلوماتنا نجيبها اوت اوف ذا بوكس. معلومتي الاولى عن جبال، ايش دخل؟ وشلالات وبرك سباحه ايش دخل؟ تحت الماء. كلام قوي، كلام قوي. حسيت اني اتكلم عن سبونج بوب، صح؟ حياه تحت البحر. هيك بعرف انا ما بعرف ولا شفته. خذ مني السؤال هذه. شنو اعلى جبل في العالم؟ قمه ايفرست الجباره. سلام عليك. ططير، اعلى جبل في العالم نعم، لكن فوق سطح البحر. كيف يعني في جبل تحت سطح البحر؟ تخيل احنا لما نجيب حلقه عن عالم البحار، يعني راح نفتش عالم البحار عدل، واجيب لك جبل نص المتابعين متاكد انهم ما يعرفون انه اطول من جبل ايفرست. كيف جبال تحت الماء وفوق الماء بعد، يعني هو
من تحت بادي من الماء تحت عنيف، عشقته والله. فهمت بادي الحين؟ من تحت عليك العنيف ويطلع. نور. يعني ايفرست من فوق سطح البحر، نعم هو صح. الاعلى. نعم. هذاك يمكن يكون بالنسبه حق ايفرست كذا، لكن تحت جبروت بادي من تحت. حبيت هذه. ايفرست هو اعلى قمه في العالم، لكن مش اطول جبل في العالم. بالضبط، ممكن اطول جبل بس مش الاعلى في القمه. الله عليك. يعني الجبل اللي بتكلم عنه الحين مخروس تحت، جبار من تحت طول. يا عشقه ورجيني اياه والله. بحب الاشياء الضخمه، تعرف عني؟ بعشق الاشياء الضخمه يا عبد الله، بعشق كل ما هو ضخم. اطول جبل في العالم اسمه جبل ماونا كيا. ليش هيك اسمائهم صعبه؟ موناكيه. طيب ماشي، ماله؟ كم طوله محمد؟ ايفرست كم؟ اللي ما شافوا حلقه عالم الطبيعه رجال ارجعوا تابعوها واستمتعوا. ايفرست 8000 متر تقريبا. صح يا محمد، 8848 يا متر. سلام عليك. ماونا كيا هذه كم؟ كم بسطني. اطلع فوق شوي. 10000 خلاص. سلامي عليك، معك سور تبيها بالضبط؟ بالضبط، وربك عم بدي. 10203 متر. يا الله تشني يا عبد الله هذا الكلام. بعد كم ملعب؟ كم ملعب من توتن فوق؟ لا مش ملعب، لا مش ملعب والله. ارتفاع طياره في الجو. طياره في الجو ترتفع من 9 كيلو ل 11 كيلو. الطيارات بترتفع. اي والله صح. طياره تطير في الجو على الاخر فوق جنبك جبل. يعني لو ما حاسب عاد يدعم. جبل جبار، لو انه مش في الارض الله سبحانه وتعالى حطه تحت البحر. بس في شيء. ايوه الله عليك، والله انك فنان. الطياره لو كان الجبل هذا فوق سطح البحر ولكن هو بادي من تحت فوق البحر، يعتبر تقريبا نص ايفرست، 4205 امتار. طيب برضه جبار طبعا. 4 كيلو جبار فوق البحر، معناته كم تحت؟ يلا يا ابو الرياضيات. 6 تقريبا 6 كيلو عنيف قاعد تحت بيتجبر. خلصنا من الجبل. لو قلت لك انه في مسبح تحت البحر، يا عبد الله هو بحر تبي تروح تسبح صح؟ تبي تروح تستمتع في المسبح اللي في البحر؟ مش قادر افهم. شيء غريب صح؟ طبعا شيء غريب، لان احنا ما نجيب معلومات سهله يا محمد. ما نجيب يعني ما نجيب. بس للاسف المسبح هذه ما تقدر انك تسبح فيه، لانه يعتبر مقبره لكل من يدخل فيه. المسبح هذا يوجد تحت خليج المكسيك، اسمه هوت تاب اوف ديسبير، معناته حوض اليأس الساخن. طبعا يوجد تحت عمق 1000 متر. بس 1000؟ شنو بس 1000؟ 1000 متر. لحظة شوي كم طولك انت؟ احترامي والله، متر ونص؟ متر 76. 1000. ماشي بس ما عليك، معلومتي الجاي حشرح لك ايش اعماق البحر. ايش؟ يعتقد العلماء ان المسبح هذه تكون قبل ملايين السنين. يا عمي ايش مسبح في المي؟ اسمع، يقول لك لما تبخر خليج المكسيك ايوه ترك خلفه شنو؟ اكوام من الملح، وبعدها الملح هذه تدري الملح ترى جبار ذا تماسك. عبى الماي من تحت فصار بركه كبيره تحت البحر، 1000 متر تحت البحر. المسبح فيه تركيز عالي من الملح، اعلى ملوحه ب8 مرات من المياه اللي حواليه. يعني مو بالمياه اللي عندنا، مو بالبحر اللي عندنا مالح، طبيعي انه مالح. لا المياه اللي حواليه خذ منه كوب، خذ من الميه اللي جنبه كوب، اللي جنبه 8 اضعاف الملوحه. 8 اضعاف. عشقته والله. والاكسجين فيه منخفض اكثر من المناطق اللي حواليه، عشان هيك سميته ايش؟ ايوه حوض اليأس الساخن. الاسماك والقباقب. يعني السلطعونات يا جماعه، او سرطان البحر. ترجم والله، لا يترجم كل كلمه فلسطينيه تقولها اليوم. زين يلا زين. القباقب والسمك وهالشكل. سمك يعني السمك. لا ما نقول سمك ما نقول. زين سمك تيتوري. انا اقول سمك يعني سمك. زين اللي تجرؤ بس يعني يبون سولت لها نفسها. سولت لها نفسها انها تروح. لو سولت لها نفسها بس هاي يعني قلتها بس بالطريقه، لو سولت لها نفسها وجربت انها تدخل البرشة هذه تدخل حبه تدخل، ما تقدر تقوم، بتموت من الملح فل ملح. تقدر تتحمل. وايد في ملح مش قادر تتحمل كثير. سلطان مش قادر تتحمل، والسمك مش قادر تتحمل. زين الحين لو سالتك عن اكبر شلالات العالم فكرني ضعيف. انا محمد عدنان مقدم برنامج تحدي المعلومات، فكرني اوقع بالفخ واقول شلالات نياجارا في كندا يا ضعيف. وين؟ شلالات فيكتوريا بين زامبيا وزيمبابوي في افريقيا، انها الاكبر شلالات فيكتوريا. ردها علي. والله مو طبيعي، انا قلت يمكن يجيب فيكتوريا بس ما يجيب المكان، عرفت انها بين زامبيا وزيمبابوي، لانه زامبيا بطل كاس افريقيا 2012، عشان كذي عندهم اكبر شلال. هي فعلا اكبر شلالات لانك تشوفها بعينك، نفس موضوع ايفرست. بس لا تقول لي في شلال اكبر تحت الماء. المعلومه هذه تعتبر شبه مغلوطه. شلال تحت الماء نفسه انزل تحتيه، كيف شكله؟ يعني ولا قوي كثير؟ يعني وانت في البحر. لا بس اذا كان كثير قوي مندفع راح اغرق تحت كثير.
ما راح اطلع مرعب والله. والله مالك حل، انت تتخيلها فيزيائيا. طبعا بتعرف انا بتخيل فيزياء كل شيء بتعرف. وجدوا العلماء ان اصلا اكبر الشلالات موجوده تحت البحر. هذا انا مش قادر افهمه، كيف صح، شلال شيء غريب صح؟ جوا المي كيف بينزل؟ طب ما هو في مي، هو كيف بينزل؟ اندفاعه غير، شكل اندفاعه غير. احنا برنامجنا عباره عن كلمه كيف. انا جاي اقول لك كيف. مكانه وين؟ تحت مضيق الدنمارك. روعه، في منطقه اسكندنافيه عند الدنمارك، مملكه الدنمارك، عند جرينلاند الجبار. والله فعلا يفصل بين ايسلندا وجرينلاند. جهز حالك نروح على جرينلاند في الصيف. مكان جبار. تل جبار. وفر معلومه ذي حق حلقه السياحه. ايش فينا مجهزين عناوين من الحين؟ لما تلتقي المياه البارده اللي في بحر الشمال مع المياه الدافيه، تنزلق المياه البارده اللي جايه من وين؟ من بحر جرينلاند الجبار. أيوة. لانها ثلج، لانها ثلج والله ثلج. سلامي عليك. فتخيل الحين والمياه نازله اللي فيها كميه بروده وكميه كثافه. بوم. فزت ورب الكعبه يا عبد الله، سلم علي. 9.2 من الان. تعلق وانا بنصف، لاني عرفت منك انه اكبر جبل في العالم مش ايفرست، وانه اكبر شلال في العالم ليست فيكتوريا. هذه بحد ذاتها كفيله انها تعطيك 9.2 ورب الكعبه. شكرا، اعطيتني مواليدي. شكرا. صار. اسمع هالمعلومه الخرافيه. لا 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 معلومه متعه بصريه مالك. الخرافي هو الدايموند، فرجاء نعطيه مساحته ونسولف عنه، لان جد الدايموند هالمره لازم نتكلم عنه والناس تفهمه هو ايش بالضبط. يا عفو الله، ما اقوى الدايموند معنا في هذا الموسم. الراعي الماسي يا جماعه للاربع حلقات القادمه انطلاقا من هذه الحلقه هو منصه نور بلاي. نور بلاي هي منصه تقدم مسلسلات وبرامج وافلام حالها حال نتفلكس مثلا. ولكن يا عبد الله ما يميزها اني بقدر اقعد انا وتيم وإيليا مع بعضنا رسميا ونتابع عليها. ليش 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 ليش؟ لانها تقدم ما يسمى بالمتعه الامنه. على فكره تقدر تروح تنام، يعني انت ايش تبي قاعد معاهم اذا هي امنه؟ صعب، بس بختار لهم العمل المناسب اللي بيناسبهم. بالضبط، يعني تقدر تشغل اي شيء وتروح تنام وتعرف ان المسلسلات اللي شغاله ما فيها اي شيء غلط. بس تعرف يا عبد الله انه منصه نور بلاي تقدم المسلسلات التي تتوافق مع عاداتنا وقيمنا واخلاقنا. وهم مو بس انه يحطوا لكم المسلسلات الامنه، لا اوقات ممكن يحط لك مسلسل غير امن، ولكن في فريق في نور بلاي يقطع مثل عادل اللي عندنا، يقطع الاشياء الغلط عشان لما تكون قاعد مع اولادك ولا مع اهلك تقعد تطالع وانت مرتاح، ما تنحرج في النص توهق تبي تسكر ما تقدر. حملوا تطبيق نور بلاي بتلقون الرابط تحت في الوصف. وعلى فكره يا جماعه في كود خاص في برنامجنا تحدي المعلومات، هذا هو الكود، استخدموه وخذوا خصم حلو كثير. معلومتي الاولى يا عبد الله بعنوان لحس البحار. ايش طعم مالح. لحس صح مالح، للاسف مالح. مع انك للعلم بدعت في حلقه عالم الطبيعه فصلت لي الماي فصل لك H2O، خليتك الحرف بنفسك. والان شوف شو راح اعمل لك في هذه الحلقه. الان راح احكي لك الان معلومات جباره يا عبد الله، راح امسك لك البحار والمحيطات وافصلها تفصيل. بدي اروح وياك الان في رحله عموديه في الماء. ايش رحله عموديه؟ نعم، بدنا نتعرف على اعماق الماء. هذه الرحله حتكون من السطح نزولا الى عمق الماء. وايد تحت بالضبط، لانه وايد ظلام. وايد ظلام. وايد ظلام. عبد الله لبسوا غتره. انت عارف يا عبد الله انه العلماء قسموا مناطق العمق الى 5 مناطق والها اسماء وكل واحد لها صفات معينه. والان المنطقه الاولى يا عبد الله هي منطقه كيوت خرافيه صغيره كثير، اللي هي من عمق من صفر سطح الماء الى عمق 200 متر تحت الماء. يعني شفناها ويمكن سبحنا يمكن غصنا. وهذه هي منطقه اسمها منطقه ضوء الشمس، لانه فيها ضوء الشمس بيكون لسه متوفر. وهذه يا عبد الله عندنا اكبر معلومات عنها عن عالم الحيوان والنباتات، كلها بنعرفها مدروسه. قاعد تصدمني انت. نعم. انت ركز قلت انت عندك 5 مناطق. منطقتك الاولى بس ضوء الشمس. شو البهدله اللي تحت موجوده؟ بهدله والله. اذا شو اسمها الاولى؟ منطقه ضوء الشمس. ايوه، من 0 إلى 200. جميل جدا. وين اقدر اشوف 200 متر بالضبط. المنطقه الثانيه واسمها منطقه الشفق. ايش الشفق؟ ايش دخل؟ عمقها يا عبد الله من 200 متر وصولا الى 1000 متر، الى كيلو تحت الماء. محمد انت ايش فيك؟ هالمنطقه الثانيه هذه المنطقه الثانيه رحنا 1000 على طول. رحنا 1000. انا مستانس من شوي اقول لك 1000 مستانس. تعرف هذه كان بيكون فيها ضوء الشمس؟ كل المنطقه لا يصل الا 1% من ضوء الشمس. 200 يعني اغلبها منطقه معتمه كليا لا ترى فيها اي شيء. ما راح تشوف. شوف يا عبد الله، انا كل منطقه راح احكي لك العمق تبعها واسمها واعطيك معلومه على السريع منها. في منطقه الشفق خذ هذه المعلومه الجباره، الرقم القياسي العالمي لانسان غطس تحت الماء، غطس بدون غواصه بدون اي شيء، بقنينه غاز. حتقول لي بقنينه غاز؟ طب مين هو هذا؟ مين هو؟ انه الجبار المصري احمد جبر. نزل بقنينه غاز مصري اسمه احمد جبر في 2014، نزل الى عمق 332 متر اللي هي ضمن منطقه الشفق. حتقول لي محمد معك قنينه غاز. محمد شو يعني؟ خذ عندك هذه المعلومه. بعده صارت 6 محاولات لتقليده ومحاوله لكسر رقمه، 6 محاولات كلها بقت بالفشل، و5 منهم
ماتوا ورب الكعبة. يعني عتمة وموت. مات ما ادري وش لا بدون إله إلا الله. احمد جبر الجبار. حاول تدور احمد جبر مصر. جبار الفرعون. المنطقة الثالثة يا عبد الله وعمقها يبدأ من 1000 متر. ايوه من 1000 حفظت نزولا إلى 4000 متر إلى 4 كيلو تحت الماء، واسمها منطقة منتصف الليل حيث الظلام الدامس، ورب الكعبة ما بتشوف ولا شيء أسود على الآخر الحياة. والله فلاش الجوال ما ينفع. تعرف يا عبد الله في هذه المنطقة خذ المعلومة هون على عمق 2250 متر هناك يتواجد حوت العنبر اللي احنا بنصيده لناخذ منه العنبر. جميل. أوكي حلو. حوت العنبر هون لما يلاقوه دائما عنده مقدمة رأسه فيه جروح. ايش دخل؟ مسكين يدعم ظلام. لا مش بدعم بس مع ايش بدعم بس مع ايش؟ مع صخور ومع جبال. على عمق 2000 متر هناك يحصل صراع أزلي بين حوت العنبر والحبار العملاق الكراكن. خضر شوف له. نعم. لك والله عبد الله لك ان تتخيل صراع جبار مصارعه بين كائنين حيين او بالضبط ما يشوفوا بعض. تخيل. غمض عيونك. لا يا عبد الله هم بيشوفوا بعض. احنا قدره الانسان احنا انه ما نشوف، بس سبحان الله سبحانه وتعالى اعطاهم قدرات. هو كيف وصل لهذه المنطقه؟ طبعا بيشوفوا بياكل. معلومه جامده والله. طبعا هم بيشوفوا احنا ما بنشوف. احنا الانسان البشري ما عندنا القدره ان نشوف في هذه المنطقه. راحت علينا الهوش. يا عبد الله تخيل كائنين اطوالهم بين 13 ل 16 متر قاعدين بتصارعوا صراع جبار عنيف. والله العظيم انه شيء واو. ولذلك دائما راسه مليان جروح دائما راسه مليان معركه طاحنه والله. واحنا نطالع حوشه الاسد والغزال نقول تعال هنا تعال وظلام وازعاج. تيجي تخيل والله جد القباقب والاسماك بيحضروا. هذه منطقة منتصف الليل، منطقة الظلام الدامس. هون بتذكر في سورة النور يا عبد الله كيف أن الله عز وجل وصف عمل الكافر أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. تخيل حط ايده قدام بده يشوف لا ارى شيء. يعني كل هالجبروت في القران وللحين في ناس يا اخي والله العظيم يا اخي. كمل حلقه الشريعه ان شاء الله بمساعده ابوي وابوك. يعني يا محمد بعض من غير المسلمين يقول لك والله القران كلام الرسول. نمشي معاهم حبه. يعني المعلومات هذه قبل 1400 سنه شلون جابها بالتفاصيل هذه؟ وما ادرى رسول الله ما ادرى. الحين انت تقول 4 ولا 5 حاولوا ينزلون في المنطقه الثانيه اللي هي 300 متر اللي هي 300 متر ورجعوا توفيه ما بيعرفوا. صدق الله العظيم. كمل. المنطقة الرابعة يا عبد الله واسمها المنطقة السحيقة، وهي من عمق 4000 متر. الأسامي حلوة طبعا من 4000 متر إلى 6000 متر. هذه المنطقة السحيقة. ويكفي يا عبد الله انك تاخذ معلومة واحدة. احنا طبعا تعدينا مرحلة الظلام. لا تسأل فيه. لا ما في. ليش ما في؟ يكفي انك تاخذ معلومة انه كل الحيوانات الموجودة هون ممكن نطلق عليها حيوانات ليست من هذا الكوكب. ايش؟ لا محمد. ليس أشياء ما بنعرفها مخلوقة، لكن كيف استطاعت أنها تتحمل هذا العمق وهذا الضغط؟ شكلها مختلف، حيوانات مش من هذا الكوكب على الإطلاق. والله صح. لحظة صح. خذ معلومة جبارة. صح. شو منفجر أصلا. طبعا شكل هاي الحيوانات مرعب جدا يا عبد الله. واسمع معلومة أخرى على عمق 4791 يعني ضمن المنطقة السحيقة. أيوة السحيقة فعلا يوجد حطام سفينة بسمارك، وهي أكبر سفينة ألمانية للحكومة النازية استخدمتها في الحرب العالمية الثانية. نايمة هناك تحت. شو نايمة السفينة؟ نايمة سفينة تحت. محمد أول 4 مناطق كل اسم يقول أنا جبار. المنطقة الخامسة شنو تكفى؟ المنطقة الكافرة مثلا ولا شنو بالضبط؟ اسمها منطقة هدال. ايش الاسم هذا؟ اسم عربي ولا ايش؟ ترى لا كل الأسامي اللي فوق جبارة. ليش إني اسم كيوت؟ لأنه هذا اسم إغريقي لإله عندهم اسمه هيدز. قال هذا بيسموه هيدز 100 اللي في الأفلام 100%. شفت تايتنز. قال هذا بيسموه حسب أساطيرهم طبعا، حسب أساطير الإغريق اليونانيين إنه هذا إله العالم السفلي. إنه هناك متأكد. نعم. I can't see. بقول لك يا عبد الله انه هذه المنطقه تبدا من 6000 متر يعني 6 كيلو نزولا الى 10898. هتقول لي اشمعنى؟ طب يعني كملوها يا اخي 2 متر وخلوها 10900. هاي اعلى منطقه. هذه اعمق منطقه. أيوة. وصلتها البشريه. ومين وصلها؟ صديقك المصري.
جيمس كاميرون يا ضعيف. قول والله. جيمس كاميرون في حلقة شو اسمه طبيعي تكلمنا عن الديب تشالنجر تحدي العمق، وكان لابس ساعة رولكس. وكان لابس ساعة رولكس. في 2012 نزل جيمس كاميرون هناك. تعرف الضغط كم بيكون هناك؟ اي الكاميرات تتكسر. تعرف كم الضغط هناك؟ بدعنا احنا في حلقة تعرف. انت عارف كم الضغط هناك مقارنة على سطح الأرض؟ 1100 مرة ضعف سطح الأرض. وكأنك يا عبد الله جايب إنسان وحاط عليه فيلا فيلا مش قادر. تعبت يا عبد الله. قيم يا عبد الله المناطق الخمسة. بالله انك بدعت. قد انا استمتعت مرورا من المنطقة الأولى ثم الثانية ثم الثالثة ثم الرابعة ثم هيدي. هيدي بدعت 9.6 يا محمد. والله تستاهل. والله تستاهل. ايش هالابداع؟ تعبت يا عبد الله. ايش هالابداع؟ احنا اللي تعبنا من الضغط يا شيخ. احنا اللي تعبنا لوصولا لهيدس. جملتك اللي قلتها عن الحبار وعن الحوت، الآية القرآنية اللي ذكرتها هيدس في نهاية السالفة، جيمس كاميرون في الختام، بسمارك السفينة النازية. لا خلاص طب الزيت عشان ما انزله. على طاري الشلالات والمناظر الحلوة، شوف مكتبي شحالاته، من اللي مصممه؟ استوديو 4. استوديو 4. نعم. ديزاين اند بيلد. معلومتي الجاية يا محمد يمكن تشوفها مرعبة شوي. بعشق افلام الرعب والله. حضارات وكنوز ايوه في اعماق البحار. اعشق التاريخ اصلا. انا جبت لي تاريخ انطلق جو. تخيل معاي كمية الخيرات اللي موجودة في اعماق البحار. انا عندي معلومة عن غموض المحيطات والبحار، فانت قاعد ما لنا نتألق اليوم. اسمع معاي. هات. تخيل ان الكنوز اللي موجودة تحت او في اعماق البحار عبر العصور، طبعا تخيل العصور. ايوه تقدر بكم؟ كم؟ 20 مليون طن من الذهب. 20 مليون. انت لحظة شوي، كيلو الذهب اليوم كم؟ خلينا نحسب اليوم كيلو الذهب بكم؟ تقريبا 63,000 دولار تقريبا كيلو. يا الله. انا اكلمك عن 20 مليون طن. ولكن طبعا وايد ناس الحين بيجي في بالها الله فله، خلينا نروح تحت نجيب. ها ايش رايك؟ نروح نغطس نجيب ذهب، صح؟ من كثر ما هي تحت وايد صعب يا محمد انك تجيبها. يعني فعلا ممكن انك تجيبها، بس علشان تاخذ مثلا كمثال، علشان تاخذ مثلا 500 كيلو ذهب مثلا، يبي لك كم؟ يبي لك شنو من غواصات، يبي لك شنو من معدات، يمكن اصلا تموت. يا رجل العمل في مناجم الذهب في كوكبنا على سطح الارض, على الأرض. من اصعب الشغلات في الدنيا. بالضبط. ما بالك كيف بيشتغلوا تحت؟ كيف؟ خلي شوي اعطي قيمه لل 20 مليون طن شوي. يعني عبد الله قول لنا كم تقدر يعني فلوس؟ كم؟ كفلوس. نعم. قط رقم. لا مستحيل. 20 مليون طن يا رجل، يعني كاني بحكي عن كل طن سياره. 20 مليون سياره من كلهم ذهب. يعني 20 مليون سيارات دوله. دولة فيها 20 مليون سيارة كلهم ذهب. المبلغ يقدر تقريبا 770 عطني مليار تريليون دولار. واحنا قلنا التريليون 12 صفر. بس المشكلة يا محمد انه ما في اي طريقة فعلية، ما في اي حل انك تستخرج الذهب هذا من ذاك المكان. هذا في زماننا احنا، ولكن الانسان المتطور القادم ممكن سيجد طرق صح. وسبل لاستخراج الذهب. يعني الحلقة هذه من تحدي المعلومات يمكن تنشاف بعد 100 سنة في عالم اليوتيوب. نعم، فاليوتيوب يحفظ كل شيء فيه الى يوم القيامة. وكأن المحيط يقول لك تبي تصير تريليونير، مو مليونير، مو بملياردير، تريليونير. تعال تفضل. والله تعال. الذهب كثير لدرجة انه لو وزعناه على كل اهل الارض كل واحد له 4 كيلو ذهب. وانا قلت لكم الكيلو بكم صح؟ كل واحد 4 كيلو. انت الحين مستانس بس للاسف بعد لو نفكر فيها ووزعنا الذهب بالطريقة هذه، الذهب ما بتكون قيمته مثل قيمته اليوم. عبد الله انت عارف شنو 20 مليون طن؟ نعم، فالطن هو 1000 كيلو. الطن هو 1000 كيلو. الارض كلها بما فيها، من اول ما بلشنا نكتشف الذهب ونجمعه في الارض ونوزعه ويشتروا الناس ونحسبه 244 ألف طن. يعني ما وصلنا لربع مليون واحدة ما وصلنا. وانا اقول لك عن 20 مليون طن تحت. يا فله اوصلها لو فيك خير. يا فله يا رحيم. نروح شوي صوب الحضارات شوي. يلا نبلش مع الهند. يلا اكوامان. فعلا انا ما شفت اكوامان ترى، بس شيء قريب من فكره الفيلم، لان يقولون هي حضاره. نعم موجوده صحيح. في سنه 2000 في الهند. 2000 في 2/7/2000 فزنا باليورو على ايطاليا. والله اخيرا يطار الكوره اليوم. نعم. اكتشفوا مدينه تسمى دواركا، معناتها المدينة الذهبية. المدينة هذه كانت تعد من الخرافات والأساطير، لكن الأنقاض اللي اكتشفوها
بقايا الهدم وكذي. أيوة. اكتشفوها في سنه 2000 اعادت احياء الاسطوره الهنديه. فانت متخيل كميه الكنوز والحضارات اللي لقوها في المدينه هذه. دواركا المدينه تحتوي على 70,000 قصر مصنوع من الذهب والفضه. 70,000. اقول لك رجعوا اسطورتها، رجعت الهند، اسطورتها رجعت في سنه 2000 من وراء المدينه هذه. جبارة الهند العنيفة. دخل هذه ننتقل شوي بس نروح صوب الاهرامات. مصر رسميا اهرامات والجيزة. اوكي احنا نعرف الاهرامات الجباره مالت مصر. نعم نفسي اروح البسها، بس انا ما ابي اتكلم عن عبد الله، نفسي اروح البسها واشوف كيف بقول أنا لك. ما رحت صراحة أنا ما رحت مصر. بقول لك ولا رحت مصر، بقول لك حجار جبارة، كيف استطاع الانسان انه يحمل هذه القطعة ويحطها. خلي الاهرامات اللي في مصر، خلينا نروح حق الاهرامات اللي في اليابان. فكرت في المكسيك. في اهرامات اليابان، في اليابان وفي المكسيك. نعم صحيح. اهرامات يوناغومي. ايوه اسم ياباني على الاخر. متى اكتشفوها؟ ايوه متى؟ في ال 95 قريب 1995 ولا شيء. هذه ما كان فيها لا بطولة يورو ولا كاس عالم. ولا كاس عالم ولا شيء. ولا شيء كان فيها. اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد. كان فيها اي شيء. اي مباراه شيء وديه. لا في ال 95 طبعا كان في كثير مباريات وديه، بس احنا كمنتخب فرنسا كنا نمر بازمه الخروج من كاس العالم 94 بعد هدف كوستادينوفل البلغاري علينا، كانت وضعيه صعبه. اوف والله. الاهرامات هذه ترتفع من قاع البحر 250 قدم. اهرامات في الماء. الله عليك. 250 قدم من تحت الارض. سوالفنا اليوم عن الماي واللي في الماي. الاهرامات هذه هي بقايا محفوظه من احد المدن اليابانيه من العصور القديمه. يقولون العلماء ان بنوا المدينه هذه متى؟ في اواخر العصر الجليدي. ايش العصر الجليدي؟ يعني قبل 10,000 سنه قبل الميلاد. يعني قبل 12,000 عام من الان. حسبتها على السريع 2020. زيد 22. بل قيم معلومتي يا محمد. حضارات وكذي وفلوس وذهب تحت الماي. الصور الفيديوهات والدلع. ترى المتابع مستمتع يعني، حتى لو انت مو وايد مستمتع يعني. انا مستمتع على قميصك والله، باقي لون مكفي. سلم علي. 8.3. شكرا والله. نعم طبعا رتم الثمانية احنا عندنا شيء جبار. طبعا 8 جبار يا اخوان. عشان هيك مرتي لما تطبخ طبخه واحكي لها 8 تزعل، بقول لها مالك، اكل الجنه 10. اكل الجنه 10. صح والله. ف8 جبار. اغلب نساء الكون بين 4 و6. يعني معلومتي احلى من طبخ مرتك. حلو. راح ترجع بيت اليوم؟ اوكي. 60 سفينه غرقانه تحت. تخيل. يعني تدري هاي لو عندهم تامين، هاي لو عندهم الدوحه للتامين. يا اخي والله اني ذكي. عارف شلون اجيب سبونسر الجولد في نص السالفه. الدوحه للتامين جولد معنا، هذا انستغرامهم. تخيل لو كانوا مأمنين مع الدوحه للتامين. امورهم طيبه. ما بدي عبد الله يامنوا بصراحه مع الدوحه التامين، لانه بيعطوهم تامين جبار. لا وبعدين بياخذوا هاي السفن بيستخدموها ضد الاسلام والمسلمين البيزنطيين والرومان. اما العثمانيين ما عندي مشكله اعطيهم. خلاص دوحه التامين لا توقعوا مع السفن ال60. عبد الله معلومتي الثانية عبد الله عن غموض المحيطات. استنى يا محمد، احنا ليش كوكب ظلام عن جد؟ احنا ليش مسمين كوكبنا كوكب الارض؟ الارض 30% اليابس، المفروض نسميه كوكب البحار، كوكب الماء مثلا. 70% ماء يا رجل، صح ولا لا؟ صحيح. عبد الله لك تتخيل انه احنا بس بنعرف عن خرائط المحيطات واعماقها فقط 5%. تفهم ايش هذا مرعب؟ لما تعرف انه احنا بنعرف خريطة القمر والكواكب كلها بنسبة 100%. المحيطات اللي جنبنا ما بنعرفها الا 5% بسبب اعماقها السحيقه جدا، ما بنعرف شيء. بعد ال5 درجات اللي اعطيتني اياها. طب خذي عبد الله معلومه اخرى، اذا بتتخيل انه القمر سار عليه 12 بني ادم، المحيطات اعمق منطقه بس وصلهم 4 بشر، واحد منهم جيمس كاميرون. تخيلت انت 3 اضعاف راحوا على القمر يمشوا على القمر. تحت ما قدروا، فوق قدروا. تحت ما نقدرش ننزل. ضغط صعب، معدات كثير. عبد الله انت بتعرف انه احنا الكائنات الحيه الموجوده في المحيطات اللي بنتفلسف فيها ما نعرفهم كلهم. اي ثلثة بس بنعرف، ثلثين من الكائنات الحيه لا نعلم عنهم اي شيء. تخيل يا عبد الله انه بيقولوا العلماء انه في 2 مليون فصيله من الحيوانات الموجوده في اعماق المحيطات نجهلها تماما، لا نعلم عنها شيء البتة. ما نعرف اشكالها، ما نعرف اعطيك مثال. اعطيك مثال. يشاع انه اكبر كائن حي على سطح الكوكب هو الحوت الازرق. يا جبار، الحوت الازرق، وطوله يمتد تقريبا يصل الى 30 متر، صحيح؟ اوكي. هذا لانه احنا بنعرف ليش، لانه الحوت الازرق بتنفس، حيوان ثدي ويتنفس، بيتنفس فبنشوفه نلمح صدفه، ومع ذلك احنا ما بنعرف فكره اين يتكاثر، وما بنعرف طريق مساره كيف بيمشي وين بيروح، ما بنعرف. صحيح. يعني حتى الحوت الازرق بنعرف انه اكبر كائن حي، مع ذلك ما بنعرف عنه اشياء كثير نجهلها، ليش؟ لانه في المحيطات. طب تخيل انه اذا احنا بنعرف فقط ثلث الكائنات الحيه والحيوانات في المحيطات، في ثلثين ما بنعرفهم، هل هذا يعني ان في اشياء ممكن اكبر؟ في اشياء وحيوانات وكائنات حيه اكبر موجوده في اعماق المحيطات؟ اكبر من الحوت؟ اكبر من الحوت تحت؟ نعم يتهاوشون؟ ممكن.
يا عفو الله. يعني صح كلامك، احنا الحبار اللي نعرفه مثلا هالكبر ياكلونه حتى الناس. انا وياك ما بناكله. نعم صحيح. طبعا ما بناكله احنا. الكراكن اللي سولفت عنه انت تقريبا كم متر؟ 16 متر على عمق ايش؟ 2000 متر بس. طب في 10,000 تحت. بالضبط. ما حد بيعرف ايش الحوت الازرق 30 متر ما بنعرف. معناته احتمال كبير فيه يا الحوت الوردي. دخل صح؟ اكبر ايش دخل في حلقه اليوم؟ الحوت الوردي 70 متر. تخيل بارني يو تحت مال ظلام. تخيل عبد الله، احنا بنقول انه ثلثين الكائنات الحيه في البحر ما بنعرفها، بنعرف ثلث صح؟ صحيح. طب خذ العلوم الجباره، بتعرف انه الكائنات الحيه في العالم اللي بنعرفها 6% فقط على اليابس، و94% من الكائنات الحيه على سطح كوكب الارض موجوده في الماء. والله إني في البحار والمحيطات. متاكد ان اللي يحبون السي فود الحين بيموتون قهر، يبون يجربون اشياء جديده. ذوقهم يحبون الزفر. ضعيف. ها؟ زفر اللي هو احنا زنخ عندنا. زنخ؟ زنخ. لا زنخ يعني الشخص الزنخ. شنو زنخ؟ من وين جت الكلمه؟ من البيض والزنخ والزفر وهيك. هيك. عبد الله، تتذكر يا عبد الله انه قبل سنوات واحنا كنا صغار طلع صوت غريب وقالوا انه هذا صوت جهنم والناس سمعوه. هذا كان في مقطع صوت انتشر بالضبط. هذا سنه 97. لا يا عبد الله كنت صغير عمري 5 سنين مش مطالب بالصلاه. سنه 97 يا عبد الله طلع صوت جبار، صوت مرتفع منخفض التوتر قادم من اعماق البحار. قالوا انه هذا صوت لكائنات حيه جباره لا نعلم عنها شيء. طبعا العرب قالوا اموات وقبور وتعذيب. يحبون الخوف. تعذيب ودنيا ما الى ذلك، ولكن لليوم ما في له تفسير الا يمكن تفسير بسيط مش صحيح يمكن 100%، انه تكسر طبقات جليديه في اعماق البحار. ما صوتها لما يوصل مثلا ما يوصل انه مثل ما في تاكيد على ذلك. طبعا هذا الصوت سموه علميا صوت البلوب. تعال نتذكر مع بعضنا. نسمع الصوت. قول انطلقنا. انت ما تقول انطلقنا بالميم. انطلقنا. كيف الصوت يا عبد الله؟ ترى صوت مرعبه فعلا، يعني كانه فعلا الناس والله ما لهم الايميل اللي وصلني. تعرف الايميل اللي مع العور الدجال؟ وجاني نفس الايميل ترى. نفس الايميل مع العور الدجال. في مقطع صوتي. مقطع صوتي كان صوت اقول قمت اصلي التراويح مرتين في رمضان. ختمت يا عبد الله. انا هذه معلومتي عن غموض عالم محيطات. محمد انا توقعتك كنت جبار في الفضاء بس طلع يعني ما ادري انت شكلك شنو. انت في الارض طبيعي. يمكن اكون احسن منك في الارض بس انت وايد احسن مني في الفضاء ووايد احسن مني في البحار. ليش بتوضع كثير يا عبد الله وانت انسان خرافي وانا بعشقك؟ 9.0. ركز انه 9 بس 0 في النهايه، يعني لا تحاول ما فيها بوينت. خرافي والله. احسنت بارك الله فيك. قوية معلومه قويه. بس ايش رايك في ستاند اليوم محمد؟ خرافي. بسيط صح؟ طبعا. نولج ستور عندهم من ابسط شيء لين اخشن شيء في عالم الالكترونيات. ليش احنا دائما في تحدي المعلومات دائما ما بنجيب شركات الكترونيه عاديه؟ لو لاحظت شركاتنا دائما مختلفه. صحيح. نولج ستور تطبيق جبار باذن الله قريبا يكون على مستوى الخليج. واللي ما كنت اعرف انه عنده جمهور كبير. معلومتي الجايه يا محمد سؤال دائما يطري علينا واحنا صغار. يخطر على بالنا يعني. حرام عليك عاد والله لغتي مفهومه. طيب بس انا بحب افهم المتابعين تاعون دول الشام يمكن. تعون زي في متابعين من المغرب وتونس يلا فهمهم. ما حيفهموا يطري. خلاص معناته هم فاهميني انا اكثر منك صدقني. معقول؟ كلمه تعون ما فهموها. مستحيل. السؤال اللي دائما يجينا واحنا يهال يعني اطفال. إيه خلاص. ليش البحر مالح؟ متخيلين بساطة السؤال. صحيح. وضخامة معلومتي ليش البحر مالح؟ يلا لا تقول هذه معلومتك. معلومتي ليش البحر مالح؟ ليش البحر مالح؟ صحيح. مش هذه كذبتك في حلقة الكوارث؟ بس المرة هذه جايب لك المعلومة الحقيقية. السالفة اللي قلناها بركان ما بركان خلي على كلام فاضي كله. الحين جاي يعطيك المعلومة الصحيحة ليش البحر مالح. تدري ان جميع البحار وجميع المحيطات في الاساس مياه عذبة في عدة اسباب. استلم السبب الاول. اعطي. الماء يتحرك في كوكبنا شلون؟ بطريقة واضحة وصريحة. المياه تتبخر، غيوم، امطار تتكثف وبتنزل ممطر. دورة. هي عبارة عن دورة صح؟ نعم صحيح. السحاب يمتص ثاني اكسيد الكربون من الغلاف الجوي. حلو. ويكون حمض اسمه الكربونيك. سبحان مالح. اسمع انت متخيل المطر اللي ينزل ايش قلنا فيه؟ حمض الكربونيك. ايوه. ويضرب او يسقط على صخور مليانه ملح، فيبدا يذوب كميات قليله من الملح اللي موجود على الصخور
وينزل في الماء. ينزل في الماء اللي هو البحر. طبعا انا اكلمك عن ملايين السنين مع الدوره هذه اللي ذكرناها قبل شوي مالت المطر والسقوط على ملايين السنين. طبعا مع ملايين السنين البحر راح يصير مالح ومالح جدا، ومعناته مع تقادم الزمان حتزيد ملوحه البحر والمياه. عليك نور فنان. هذا منطق فنان. طيب هل هذا هو المصدر الوحيد للملوحه؟ تعال اقنعك زياده. ليش هو مالح بعد؟ احنا في الكذبه قلنا ان في بركان انفجر واطلق صخور وطاحت على الماء. لا طبعا هذه كانت الكذبه، لكن المعلومه الحقيقيه ان البراكين اللي تنفجر تحت طبعا الماء. في براكين جبابره بتصير تحت الماء فتطلق طبعا معادن وصخور مليانه ملح، وهذا شيء بعد غير موضوع دوره الامطار يسبب ملوحه المياه. ملوحه المياه. نعم. والحراره ايضا تخلق ايش؟ تفاعلات كيميائيه تسبب الاملاح هذه. نفسك كنت تحت الماء وتطلع على الانفجار. صح ان المعلومه يمكن تشوفونها علميه بزياده، بس كم يعني حلقه عن عالم البحار، ما بتكلم عن الملح وشلون البحر صار مالح. وانت سالتني، انت شخصيا سالتني قلت لك ما بعرف. انا ما بعرف بالضبط، وانا متاكد ان وايد ناس ما تدري ان الماء اصلا كان عذب. يعني بتعرف يا عبد الله، انت الان الطلاب ممكن يروحوا بكره على مدارسهم ويقول لمدرسينهم ومدرساتهم نحن علمنا ما لم تعلمونا اياه. ممكن علمنا كيف باتت مياه البحر والمحيطات مالحه. طيب يا عبد الله، لماذا مياه البحر مالحه تحصل عليها 8.7؟ احسنت، تقييم ممتاز، طبخه جباره. عشان الملح؟ طبخه مالحه منيحه. طيب يا عبد الله، اسمع هذه المعلومه. نشأة المياه على الارض وما اهميتها. ايش نشأة المياه على الارض؟ ما فهمت ما فهمت. انا كمان ما فهمت. ايش دخل نشأة المياه على الارض؟ من اللي فاهم يعني هي الماء نشأ؟ يعني الماء ما كان موجود؟ ايش شو؟ كلام قوي شوي. طبعا كلام قوي. اسمع يا عبد الله، هل تعلم انه يقال في النظريات انه كوكب الارض كانوا مثل القمر، اصلع مثل القمر، اصلع ما عليه شيء، اصلع تغير القمر، اصلع فيه فوهات مثل سكسوكتك الحلقه الاولى. طيب كيف صار كوكب الارض بالشكل الحالي؟ لا. طيب حلو كثير. ايوه حلو كثير. فجأة صار كوكب عبارة عن يابس 30% ما 70%. كيف صار هذا الكلام؟ هذا اللي مو قادر وين جاء أستوعبه. 70%؟ ايوه فيش مصدر علمي موثوق 100%. فيش خلاص انت قتلت المعلومة، خلاص ما في مصدر 100%، ما في. ولكن في نظريتين يقال انهم الاكثر منطقا وشيوعا. النظريه الاولى انفجارات بركانيه جباره عبر الازل منذ خلق الله سيدنا ادم عليه، لا قبل هذه الانفجارات البركانيه كانت تطلع بخار شديد يطلع يا عبد الله. هذا البخار وين؟ يتلاشى في الفضاء الخارجي، يطلع من الارض ويتلاشى في الفضاء، يطلع في الفضاء الى ان تشكلت طبقه هي الطبقه الاولى في الغلاف الجوي. كيف تشكلت الله اعلم، بس شو صارت تسوي؟ هي لعبة جبارة. صار البخار اللي يطلع من الانفجارات البركانية يطلع، بس ما يطلع للفضاء الخارجي، يرتد فيتكثف فيعود على شكل أمطار. آلاف ملايين مليارات السنين البخار يرتد على شكل أمطار، فهذه الأمطار شكلت نصف المحيطات الموجودة على كوكب الأرض الآن. فهمت الفكرة؟ طبقة صدت ليش نصف؟ الحين تعطيني نظرية ثانية يعني؟ أحسنت. النظرية الثانية تتكلم عن النصف الثاني في سنة 2005. ايش دخل يا محمد؟ كان قريب كان في بطولة كأس القارات فاز فيها البرازيل ورب الكعبة. نعم ادريان تؤلق في هذه البطولة. نعم شيء عن البرازيل وليس فرنسا. نعم في هذه البطولة 2005. في 2005 صادوا بالتلسكوبات نيزك جبار. هذا النيزك عرض النيزك 6437 كيلومتر، يعني عرض الجزيرة العربية تقريبا. ايش الجزيرة العربية طايرة في الفضاء. هذا النيزك كان يحتوي على صخور وكان يحتوي على جليد داب. في هذه اللحظة اتفق العلماء انه النظرية الثانية اذا صحيحة. ليش شو بتقول النظرية الثانية؟ انه الارض كان يصطدم بها نيازك بالهبل، آلاف ملايين النيازك تعصف بالارض، والجليد اللي عليها بسبب حرارة الارض يذوب هذا الجليد اللي على هذه النيازك فيكون ماء. نيزك ورا نيزك، ماء جليد وجليد ورا نيزك، وماء حرارة. يعني الأرض كانت عبارة عن فوهات مثل القمر تقريبا. صلع جب تعادل الجبور. بدعت يا محمد كالعادة في شرحك. 8.4. شكرا لك، قبلتها والله. لا انت اليوم فوق ال8 يعني وانت تضحك. شكرا. معلومتي الجاية يا محمد عن ارتفاع
مستوى المحيطات. بعشق اي شيء له دخل بالطول والارتفاع، بعرف ولذلك طولك متر 84 سم، طوله متر 76 سم. كم مرة تغلط؟ أنا متر 86 غير صحيح وربك، انت طالع من تبك 184 مستحيل انا اغلط فيها، انت بتكون غلطت في المعلومه، انت بتكون غلطت في اعطاء المعلومه. أنا طولت اليوم، طولت أوكي. ممكن تسمعني؟ اه تدري ان المحيطات ارتفعت 25 سنتي من اخر قرن يعني ممكن نغرق في يوم من الايام. طبعا يا محمد انت عارف يعني ارتفاع مستوى المحيطات معناته يعني ممكن في يوم من الايام ان احنا نموت. يا عفو الله نغرق. نفس موضوع قرن عن قرن بتقول لي بيرتفع 25 سم. ايوه نفس موضوع الحضارات اللي تكلمت عنها اللي تحت موجوده، شو موجوده تحت؟ باختصار يا محمد ارتفاع منسوب المياه هو بسبب ارتفاع حراره الارض بسبب الاحتباس الحراري. الجلوبال وورمينج. طيب شنو اسباب الاحتباس الحراري؟ اسمع معي. تمتعني ومتع مشاهدين. حرق الوقود، ازاله الغابات، النفايات الصناعيه وغيرها طبعا من الامور اللي بدع فيها الانسان اليوم باختراعاته. وطبعا ارتفاع درجه الحراره بكل اختصار يذوب شنو؟ الجليد. جرينلاند روعه. زين ليش يا محمد يرتفع 25 سم بس؟ ليش؟ محيط جبار. صح. شنو 25 سم؟ في 25 سم في كل مكان. في قرن. طيب بس 25 سم في كل مكان ارتفع. ليش؟ يعني بنغرق مثلا في قرن 25 سم، خلينا نكون صريح، شنو 25 سم؟ اظن 25 سم مسطره 20 هذا. بس اظنها قادر انها تخرب النظام نهائيا، تهلك الحرث والنسل. لا الامر بسيط. معقول؟ لا والله مو بسيط. اسمع هات. اسمع شو اللي يصير. كل 2.5 سنتي في ارتفاع البحر تغطي 2.5 متر في الشواطئ. اوف هيك. ايوه تدفع هيك وبتمد هيك. ايوه لذلك دائما يعني الجزر دائما الجزر الصغيره مهدده ترى. حتى المالديف يقول لك ليش الناس هابين بزياده في المالديف؟ صح مكان حلو بس الكل سامع ان في يوم من الايام جزر المالديف بتغرق. الله يبشرك بالخير. تدري ان احنا الحين قاعدين نعيش اسرع ارتفاع صار من 3000 سنه؟ في زماني انا على حظي انا وياك. تخيل ما يمدينا حتى نصور بدي احضر كاس العالم 2022، بدي فرنسا تفوز. والله حزعل لو ما فزنا في كاس العالم 2022. لا والله بتلحق عليه ان شاء الله. اللي في قطر لا بعد 8 شهور قلنا شارين تذاكر وبنحضر. حياكم الله. اسمع يا محمد انا بعطيك مثال بالارقام. انت تحب الارقام؟ اعشق. اسمع هات. من سنه 1900 لين سنه 2000 سرعه ارتفاع منسوب المياه 1.4 ملي في السنه ولا شيء. لكن بعد 2010 الموضوع خرج صح من 10 سنين صار يرتفع 3 ملي بالسنه. قاعدين نتكلم عن الضعف. اكثر من الضعف نعم. والان في سنه 2022 الارتفاع كم؟ 3.6 ملي في السنه. لحظه خلاص راح نقرا راح نشوف فرنسا تفوز بكاس العالم 2022. العلماء يتوقعون ان قريبا بعد عشرات السنين مناطق يعيشون فيها فوق ال 200 مليون شخص مهدده انها تصير حضارات تحت الماء، مثل السوالف اللي كنا نقولها عن حضارات منسيه في العشرات السنين القادمه. الموضوع مش موضوع غرق وبس. الموضوع موضوع ان المياه هذه مالحه في النهايه وراح تدخل على المحاصيل، راح تدخل على المزارع، راح تخرب كل المحاصيل وراح بتصير لك يعني الحياه ماتت قبل ما انك تغرق لسه. طبعا وبتصير اصعب وبصير القمح اغلى وبصير بلاوي راح تصير غير موضوع الغرق نفسه. ما في شيء في بنغلاديش خلص معلومتي يا محمد. مع الشيء نعم بالضبط. يا عفو الله الرحيم يا عبد الله شو انك تألقت واخطرها المعلومه. شو انها سوداويه، شو انها معلومه، بس انا اسف انها ساقيمها كمعلومه 9.1. الله يجزاك 9.1. تجبرنا في عالم. انا لا اجامل في هذه الامور، لا اجامل البتة. اسمع يا عبد الله المعلومه الجايه من الخرافات يا عبد الله والاساطير اللي للاسف انها انتشرت بشكل كبير واحنا هون في برنامجنا فندناها، اللي هي مثلث برمودا. وانت تجبرت في حلقه عجائب الطبيعه وشرحت الموضوع علميا، ولكن ما لم تعلموا يا عبد الله ما ضجت به الدنيا في الاشهر الاخيره على فكره صارت فيها احداث كثيره، منها انه مثلا انتهت كورونا، في ناس انها انتهت كورونا، في انها امريكا اطلقت تلسكوب جيمس ويب، ولكن في مصيبه بحريه حاصله حاليا ومن الحرب الاوكرانيه الروسيه، ولكن في مصيبه حاصله في البحر حاليا. لا تعلم عن مربع بثشيبه؟ مربع زيمه تشيبه لا بثشيبه هذا المربع الجبار يا عبد الله اللي جاي في المحيط الهندي. بثشيبه الساحره اللي في كونجورينج؟ لا شو دخل هذا يا عبد الله؟ شو دخل هذا يسموه يمكن نسبه الى السحر. لا قاعد ارجع احنا عبد الله حكينا عبد الله احنا حكينا انه المحيطات والبحار عالم كبير طبعاً. عالم مليء، عالم ما اكتشفناه. اخر سر صار مربع في بثشيبه. هذا يا عبد الله مربع بثشيبه يا عبد الله شو يسوي؟ بيطلع اشياء
مثلث برمودا يسحب. نعم مثلث برمودا ولما يسحب يطلع في مربع بتشيبه. معلومة حلوة بالعكس، ليش تضحك؟ تعبت انا بحضرها، تعبت كثير تعبت انا بحضرها يا عبد الله. عبد الله مثلث برمودا يربط ما بين 3 نقاط كما اسلفنا وذكرنا. نعم. بالنسبة لمربع بثشيبا يربط بين 4 نقاط الا وهي لأنه مربع. نعم الا وهي ماليزيا واليابان وسنغافورة واندونيسيا. بين هذه الدول الأربع يأتي مربع بثشيبا الجبار العنيف. حاليا يا عبد الله في كاميرات وهليكوبترات محلقة في الأجواء هناك 24 على 7 أيام فوق مربع بثشيبا حتى ترصد كل الحركة اللي بتصير هناك، ترصد أي شيء بيخرج من مربع بثشيبا. تخيلت المساحة. يعني ايش الأشياء اللي تطلع مثلا؟ سفن مخيفة غايبة من سنوات طويلة، حيتان ألوانها غريبة، كائنات حية. يا رجل خلل تعرف الخلل؟ الخلل هي عبارة عن مناطق ثلجية من داخلها يأتي فوهة. لا مش قادر اشرح، حطوا صور، مش قادر اشياء مرعبه تخرج من مربع بثشيبا. في يا عبد الله تحليل يقول انه الطائره الماليزيه المختفيه من 2014 قد تخرج في يوم من الايام من مربع بثشيبا. في محاولات جريئه من تلك الدول يا عبد الله لطمس مربع بثشيبا. يعني انت بتعرف انه احنا في مناطق الخليج موجودين هنا مثلا في الدوحه قاموا بردم البحر. حلو، قاموا بردم البحر. يدفنون. نعم. في محاولات لجمع صندوق من ضمن هذه الدول الأربعة في محاولة لردم مربع بثشيبا، دفنه تماما. بدهم يا عبد الله يردموا مربع بثشيبا. ليش؟ طب انت بتقولي طب ليش؟ ما هو بيطلع اشياء جبارة. صح، يطلع اشياء زين. الخلاف الحاصل حاليا هو هذه الاشياء التي تخرج من مربع بثشيبا لمن تكون؟ كنز لمين؟ فقامت المشكلة بينهم ولجأوا جميعا. فلجأوا هذه الدول الأربعة للمحاكم الدولية حتى تبت في هذا النزاع. لليوم لم يتم البت في هذا النزاع. مربع بثشيبا ومخرجاته وكنوزه تذهب لمن؟ لليوم ما في حد قادر يحسم هذا الأمر. ما شكل خلافات بين الدول، فكان الحل هو ردم ودفن مربع بثشيبا. لك تخيل العملية كم راح تكلف أصلا هذه الدول الأربعة حتى تتقاطط على رأيك، أو يعني زي ما بتحكوا ترمي قطية بحيث إنهم يردموا مربع بثشيبا. 7.2 قليل يا عبد الله. يستاهل بثشيبا؟ مو براضي حتى يطلع نقاط زيادة. 7.2 فاجأة للبشرية. معلومتي الجاية يا محمد يخلي راسك ويخلي مخك لما يطالع الصور هذه يقول في شيء، في على قولتك في ايرور. في ايرور في الموضوع. فاجيني. في شيء غلط في الموضوع. اعطيني. شلون ممكن بحرين جنب، مو بحرين الدولة، لا بحرين. بحر وبحر. تو سيز. نعم. شلون بحرين جنب بعض بدون ما يختلطون؟ عرفت صح البحرين؟ طبعا انتشرت فيديوهات بالهبل بيكونوا ماشيين جنب بعضهم، واحد لونه غير عن الثاني، الالوان غير. طبعا الناس مستمتعه تشوف والناس ايش دخلوا على بعض، داخلين على بعض. وهذا مصداق قول الله عز وجل في سورة الرحمن. صحيح. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. نعم صحيح. انت يمكن تعرف، متابعين يمكن يعرفون عن هالبحرين، لكن لحد الحين ما يعرفون السبب العلمي. انا ما بعرفش. انا تفسير علمي لا امتلكه، لا اعلم البتة. ايوه انا الحين بخليك تعلم البتة. شقك تعال يلا بتعني خباز رسميا. يلا. الظاهرة العلمية اسمها هالو كلاين. كلاين في لاعب كان في ليفربول اسمه ناثانيل كلاين. ضعيف راح في ساوثهامبتون يعني، اللي بس لعب مع المنتخب الانجليزي. ظهير يمين. نعم احسنت يا طارق، ظهير يمين. فيزيائيا هي حدود بين مياهين خصائصهم الفيزيائية والبيولوجية مختلفتين عن بعض. هاي اللي احنا نشوفها لما يلتقي المحيط الأطلسي والمحيط الهادي. المحيطين لهم كثافة ومستوى ملوحة مختلف. سبحانك يا الله. عشان كذي حتى لونهم يكون مختلف، ويطلع الخط هذه الهالو كلاين. متى يطلع؟ هذه الظاهرة. ومتى يبين؟ نعم هذه الظاهرة. إذا كان هذا البحر أقل ملوحة من البحر اللي جنبه أقل شيء ب5 مرات. 5 أضعاف. 5 أضعاف. أقل ملوحة. شرط صعب يتوفر، عشان هيك ما مش دائما بصير. من اللي اكتشف الظاهرة هذه؟ واحد اسمه جاك كوستو. أمريكي؟ اكيد انه مو بيلعب كرة قدم. بليز غير الموضوع. لا بس بفكر بالاسم كوستو، مر علي لاعب روماني اظن اسمه كوستو. لا اله الا الله. كل اللي انا اعرفه صراحة ان الاخ كوستو الله يجزاه خير اكتشفها بعد ما اوريدي الموضوع انذكر في القرآن من 1400 سنة. فزنا ورب الكعبة. لما كان كوستو هذه يغوص في مضيق جبل طارق. ايوه. شاف طبقات المياه وشاف الفرق اللي صاير بين هالبحر وهالبحر، وكأنه بين البحرين في طبقة شفافة، ولكل طبقة فيهم نباتات مختلفة، حيوانات مختلفة. هل تعلم يا محمد انك تقدر تسوي التجربة هذه في البيت؟ ايش دخل استاذ علوم ما حكى لي ولا مدرس علوم؟
احنا ليش جايين نتحدى المعلومات؟ عشان نكمل حصص العلوم اللي فاتتنا. عفوك يا ربي. الموضوع بسيط، انت الحين في البيت؟ يلا بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. في المطبخ ولا في الحمام؟ في المطبخ طبعا. حلو. أوكي. نجيب المحيط الاطلسي. بسم الله. عفوا. المحيط الاطلسي تجيبه وتجيب شوي من المحيط الهندي وتحطه مع بعض. لا يا محمد طبعا الموضوع وايد اسهل من كذي. بس جيب ماي بحر وجيب ماء عذب. سهله وربك كعب ممكن اعملها والله. وبتشوف الطبختين وبتشوف الفرق. ليش؟ لان ماء البحر طبيعي انه يكون 5 اضعاف او اكثر في ملوحه من الماء العذب. وبكذي يا محمد اكون انا شرحت لك موضوع البحرين واللونين. عبد الله لو يجي عالم دين ويجلس ويشرح لنا هذه الآية الكريمة لن أفهمها كما فهمتها من إنسان يوتيوبر عربي نفخر به جميعا اسمه عبد الله الغافري. شرح الموضوع علميا في الحلقة المناسبة، حلقة البحار مرج البحر الالتقيان. وحقيقة أنت كذلك أجبت على الفيديو اللي انتشر لفترة طويلة، بحر جنب بحر، شو فكرتهم بالضبط عشقونا المتابعين. وهذا الشيء ما يجعلنا إلا ونفخر بديننا الإسلامي ونفخر طبعا بهذا القرآن اللي علمنا من 1400 سنة. بس للأسف احنا اليوم مش متمسكين فيه عدل. ختمة لحالها بده اياها فوق ال9 الكلام اللي طلع من تم وانحرجت انا والله. 8.5 بترضى؟ بيع. شوف يا عبد الله، ليش يا عبد الله في هذه الدنيا كل شيء ثابت؟ يعني مثلا انت ثابت، ليش مش قاعد تتحرك؟ ليش اذا انت ما تحركت مقرة ثابت، التلفزيون ثابت، الكاميرا ثابتة. شيء له خص بالجاذبية ولا؟ احسنت. احنا ثابتين ليش؟ والاشياء ليش ثابتة؟ لانه الجاذبية تسحبهم فثابتين. ولكن في البحار هناك ما يسمى بالامواج. ايش دخل الامواج تتحرك؟ ليش تتحرك؟ ليش بتتحرك رايحه جايه الامواج؟ رياح، هواء. لدرجه انه احيانا ترتفع الموجه 10 متر. يا عفو الله الرحيم. صحيح. اذا هناك ما يحركها. أيوة. لماذا تتحرك الامواج؟ رياح. ل4 اسباب. احدها صار لي ساعة اقول خطرة اجاوب، لانه برضه اصغر متابع لنا حيجاوب يقول الرياح. فهذا يا عبد الله هو السبب الاول. احاول شيء ثاني. احنا ليش تحدي المعلومات؟ حتى نذهب الى ما وراء المعلومه. الرياح هو السبب الاول. احسنت بارك الله فيك، ممتاز جدا. اذا الرياح والعواصف هي السبب الاول في حركه الامواج. حلو. لانه باتجاه الرياح باتجاهها نحصل على سبب بديهي الرياح. هذا 100%. طيب عندك سبب اخر؟ القمر. سلم علي ورب الكعبة أنا شوف ترى ما أعرف ليش بس كله يعني شابك موضوع إنه مد جزر قمر. أحسنت أكمل لك المعلومة. الشمس والقمر معا. أنا بقول لك ليش، بس ليش دائما بنقول القمر؟ لأنه القمر أقرب إلى كوكبنا. شو الموضوع يا محمد؟ طبعا بتعرف يا عبد الله إنه كل شيء في الدنيا أي جسمين في بينهم جاذبية تجاذب بس بمقادير مختلفة. إحنا على كوكب الأرض بوجود القمر قريب منا، القمر يشفط يسحب، عنده جاذبية القمر، بس الشمس بعيدة، ولذلك مياه البحار والمحيطات تتأثر بجاذبية القمر. ليش متخيل القمر هون؟ ما أدري والله. يمكن عندها تتأثر بجاذبية القمر. أوكي. طيب أغلب الكوكب مي، صح ولا لا؟ أغلب كوكبنا مي. طيب جميل جدا. اليابس صعب ينسحب، بيحاول يسحب القمر. قاعد جبار. اسحب. أتعدك اسحبني. أنا قاعد، أنا حجر، أنا صخر، أنا جبار، أنا يابس. بس المي ضعيفة. أيوة. مركباتها ضعيفة. على طول اسمع كلام. بروح القمر بيجذبها فبتطلع معه، بتعمل انتفاخ. المي بتعمل انتفاخ. كيف تطلع معه؟ بتنتفخ معه. بتنتفخ وبتمشي معه، مو بسحبها ما بتنسحب. فبتعمل امواج ارتفاعها من 30 سم الى مترين. فهو سبب يسحب سبب. احسنت. يعني هذيك تسحب والرياح تجي. ايوه قلنا لك 4 اسباب، حكمل لك من 4 الاسباب الثاني. فالان لما يجي القمر بيعمل جاذبيته. عطني هذه. طيب حلو كثير. شلون؟ طيب حلو كثير. اسمع يا عبد الله. القمر قام بعمليه الجذب. حلو. فالميه نهضت معه، رفعها من 30 سم. رفعها من 30 قطوة خايف والله. زين اوكي. رفعها من 30 سم الى مترين. حلو. القمر هذه اللي هي بعدين ترتفع وبتروح على اليابس فبتعمل مد. ولما يختفي القمر وين؟ جزر، ترجع المي الى مكانها. شو يعني يختفي القمر؟ مع الحركة طبعا بيروح على مكان اخر، بيجذب من مكان اخر. المهم، ولذلك اقوى مد على الاطلاق هو اللي بصير وقت الكسوف. ايش يعني؟ لما يكون القمر والشمس متطابقان على مدار واحد. يسلخوا المي. الجاذبية جبارة. السحب جبار. السحب والله العظيم انه فل شكل البحر. شلون السبب الثالث هو قوة الطرد المركزي لدوران الأرض. انجليزي ليه يا مرسي؟ كلام صعب. كلام وايد صعب. كلام مرعب. نعم الكلام مرعب جدا، ولكن شرحه بسيط جدا على الآخر يا جماعة، جدا بسيط. درسنا. عبد الله، لو جبنا يا عبد الله إناء مليان ماء، حلو، إناء مليان ماء، وحركناه هيك
هتلاقي المية شو بسوي؟ المي بس ايش حلو؟ اذا انا موديه يا عيني عكس اتجاه الحركه. صح. انا بوديه لعندك بس تطلع المية لعندي، ايش في ايش دخل؟ ليش؟ لانه الامواج تتحرك بحركه عكس اتجاه دوران الارض. السبب الرابع يا عبد الله هو ثوران البراكين والزلازل في قاع المحيطات وتحت الماء. طبعا احنا مش قاعدين نطلع، بس في انفجارات جبارة قاعدة بتصير من تحت فتولد طاقة مهولة تخرج إلى سطح الماء. مع هذا الانفجار المهول بتصير اندفاع جبار من الماء لتحت لفوق، ما يصنع أمواج قد تصل ارتفاعها إلى 30 متر. وخطورتها وين خطورتها؟ برج لو كانت قريبة من الشط، لو كانت قريب من اليابس. تسونامي. احسنت يا جبار. التسونامي ما يعني طبعا التسونامي كلمه يابانيه اللي هي بالعربي موجات الميناء اللي هي قريبه منا احنا، يعني فهمت علي كيف؟ ليش الميناء يعني فهمت الميناء قريب. موجات الميناء. ففي 25/12/2004 شفنا تسونامي الساحق الماحق اللي ضرب في جنوب شرق اسيا. صحيح. وشفنا عدد الوفيات اللي صارت منه. تخيل في ال100 سنه الماضيه 58 تسونامي ضرب الارض في شتى بقاعها، حصد 260 ألف بني آدم، أكثر من 250,000,000 إنسان. هذه هي معلومتي عن الأمواج يا عبد الله. ختمت علم الأمواج في هذه المعلومة. 8.2. شكرا عبد الله. تستاهل. شكرا حبيبي. وصلنا إلى نهاية حلقة عالم البحار والمحيطات. إن شاء الله أنكم استمتعتوا بالحلقة هذه. الكذبة كنا طيبين فيها على الآخر، استحلناها عليكم على الآخر. روحوا واكتبوها في كومنت عندي في الانستغرام بالبوست الخاص بالحلقة. أقل من 300,000 لايك 310. ممنوع يا جماعة. اشتركوا في القناة، فعلوا جرس التنبيهات على كل إشعارات يا جماعة. شاركونا في وسم تحدي المعلومات عبر تويتر. والأهم من هاي كله، انشر الحلقة عندك في الواتساب، خلي الناس تستمتع، خلي الناس تتعلم، خلي الناس تتثقف. وعلى ذلك يا جماعة الآن حنشوف مين الفاز في حلقة اليوم. صراحة استاهل بحكم يعني ما ادري شنو توشيبا بنزيما. لاني فزت بحجر المغص، فللامانة كذبتك كانت سيئة. ضيفونا في حساباتنا في السوشيال ميديا QQQ مود عدنان 23 في كل مكان. حساباتنا موثقة يا جماعة. غير انه بنتكلم عن تحدي المعلومات، احنا اصلا بشكل عام ستوريتنا اليومية هي ممتعة. نبتعد عن عالم اليوتيوب لناخذكم في رحلة في عوالمنا وحياتنا اليومية. يلا يا جماعة نراكم على خير. سلام. وانت بتعرف الاكل اللي مش مالح شو بنسميه في فلسطين؟ احنا نسميه ماسخ. احنا نسميه دلع. دلع يعني من دلوع ودلع. لا دلع. لسه بتألفون كلمات جديدة. لا اكل دلع يعني ناقص ملح دلع. بذمتكم دلع ولا ماسخ؟ شوف ماسخ احرف ضغط كثير مش عارف. هاي بعد حلقة البحار نص المتابعين رضيت بالله ربنا وبالاسم. اسمع الخدامة جاي من بعيد. وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.